وكان من دعائه عليه السلام إذا اعتدي عليه أو رأى من الظالمين ما لا يحب: اللهم صل على محمد وآل محمد يا من لا يخفى عليه أنباء المتظلمين، ويا من لا يحتاج في قصصهم إلى شهادات الشاهدين، ويا من قربت نصرته من المظلومين، ويا من بعد عونه عن الظالمين. قد علمت يا إلهي ما نالني من عدوك مما حضرت، وانتهكه مني مما حجزت علي، بطرا في نعمتك عنده، واغترارا بنكيرك علي. اللهم فصل على محمد وآله، وخذ ظالمي وعدوي عن ظلمي بقوتك، وافلل حده عني بقدرتك، واجعل له شغلا فيما يليه، وعجزا عما يناوي. اللهم وصل على محمد وآله، ولا تسوغ له ظلمي، وأحسن عليه عوني، وعصمني من مثل أفعاله، ولا تجعلني في مثل حاله. اللهم صل على محمد وآله، وأعدني عليه عدوى حاضرة تكون من غيظي بي شفاء، ومن حنقي عليه وفاء. اللهم صل على محمد وآله، وعوضني من ظلمه لي عفوك، وأبدلني بسوء صنيعه بي رحمة، فكل مكروه جلل دون سخطه، وكل مرزية سواء مع موجدته.
اللهم فكما كرهت إلي أن أظلم فقني من أن أظلم. اللهم لا أشكو إلى أحد سواك ولا أستعين بحاكم غيرك. حاشا. وصل على محمد وآله وصل دعائي بالإجابة وقرن شكايتي بالتغيير. اللهم لا تفتني بالقنوط من إنصافه ولا تفتنه بالأمن من إنكاره فيصر على ظلمي ويحاضرني بحقي وعرفه عما قليل ما أوعدت الظالمين وعرفني ما وعدت من إجابة المضطرين. اللهم صل على محمد وآله ووفقني لقبول ما قضيت لي وعلي ورضني بما أخذت لي ومني واهدني للتي هي أقوم واستعملني بما هو أسلم. اللهم وإن كانت الخيرة لي عندك في تأخير الأخذ لي وترك الانتقام ممن ظلمني إلى يوم الفصل ومجمع الخاصم. وصل على محمد وآله وأيدني منك بنية صادقة وصبر دائم وأعذني من سوء الرغبة وهلعي أهل الحرص وصور في قلبي مثال ما ادخرت لي من ثوابه وأعددت لخصمي من جزائك وعقابه واجعل ذلك سببا لقناعتي بما قضيت وثقتي بما تخيرت. آمين رب العالمين. إنك ذو الفضل العظيم وأنت على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين.